كتب عليكم ان احنا في احسن حالاتنا، ما تشوفوا الكواريك ينطوا بهنا وينطوا بهنا. الناس ديل غلبتهم بالمواجهه عديل، بيفتشوا بالجنبات، وبالجنبات برضه باذن الله الى زوال. ما تشوفوا الفرفره دي، فرفره مزبوع ساكت. فنحن يا اخواننا معركتنا دي حقتنا نحن دي، ونحن لازم نوصل لغايات، ولازم نتحرى العدو، ولازم ننظف حدودنا دي كلها ان شاء الله. الله اكبر. والكلام ده انتم اصله ما بعيد، الكلام ده قريب، انتم بتشوفوه باذن الله. الله اكبر. وبيكم انتم وباخوانكم وبالقوات المساندة لنا ان شاء الله قريب انتم تشوفوا الكلام. الله اكبر. نحن واثقين من نصر ربنا سبحانه وتعالى لنا، لانه نحن اخواننا على حق والعدو على باطل. وزي ما دمرناه في السلم، ودمرناه في سالح، ودمرناه في امورات، هسه دي ان شاء الله بندمر لكم على مشارف الهدف الرئيسي حقنا باذن الله تعالى. الله اكبر. نحن في النهاية كلنا سودانيين، صح ولا ما صح يا اخوان؟ سواء كان ميليشيات بتاع جيش فتوكا ولا الميليشيات بتاعت الدعم السريع، المرتزقة ديل نحن بندوسهم وبنطلع زيتهم. الله اكبر. لكن زي ما قال القائد العام، زي ما قال القائد العام، اي زول يرجع لصوت العقل، ما يخرب بلده ويخرب دياره.